المهم الدراري، فيديو جديد. غادي نحاول اليوم ندير واحد التحدي غيكون زوين، نشوف ساعة ديال المكانة في Glovo شحال نقدروا نجبدوا فيها. خليكم معنا مع التحدي وراكم غاديين معايا. ديروا j'aime، تحية للاصدقاء ديالي كاملين اللي كيدعموني، وهادشي اللي كاين. الدراري، في اطار الشفافية والمصداقيه، دابا راه غنبدا مع 4:30 ونسالي مع 5:30، d'accord؟ انا ذهبت عند سيدي السيور في غادي. ديروا ال casque ديالنا. تحياتي لكم، غادي نركبوا في الموتور ديالنا. درنا الانطلاقة ديالنا الاصدقاء، نتمنى هاد الساعة تدوز جميلة جدا ونبارطاجي معكم l'énergie. خليكم معنا الدراري. دابا غير المسالة المتعلقة بشحال غنجبد في هاد الساعة كتعلق كما قلت لكم بالنهار، وضعية الشهر و localisation اللي فيها نتايا. بحال مثلا دابا راه يقدر شي واحد يخدم ساعة في المدينة وفي دوك البلايص اللي فيهم الضغط، يقدر يصور اكثر مني انا اللي غنخدم مثلا في الولفه. بحال دابا الولفه ما كيكونوش les commandes بزاف، يعني ما كاينش الحركه، الخدمه، هادشي اللي كاين. وكلت عليك الله، انا غنمشي نهضر معاك. نحاول نقرب وحده افود شوية الرومبه الشهديه، وتحية دائما للصديق ديالي اللي كيسكن في الانحاء العالميه. على بركة الله الدراري، الوقت دابا 4:32، جاتنا commande انا اكسبتوها وهي دابا في افود نيت. كما قلت لكم كنتسناو commande، زادونا commande وحده اخرى، donc هذا ماشي الاشكال، غيعطلنا شويه. شحال ما كنتسنى من 31، دابا داز شحال؟ 12 دقيقة من 31 ولا تنتسنى. دابا راه 50، شحال دابا؟ 50 ضربات 50 الاصدقاء، وباقا ما خديتش les commandes. يا زينب. شحال ديال الوقت تسنيت الدراري؟ التحدي خسروا لينا هاد ال resto ديال افود، تحياتي لهم. شوفوا الاولى غاديو تا هو صافي الصديق ديالي، راه كلشي واضح وكلشي باين. إيه. تعصبت الاصدقاء، والله الا تعصبت نص ساعة بزاف اصاحبي. او واخا نكونوا كنتسناو في كسكسو بصبع خضاري. وعلى الجاج وعلى الجاج، نحاولوا نسرعوا شوية واخا راه c'est trop tard. اللي وقع وقع، دازت نص ساعة وحنا دابا بقات 25 دقيقة نسالي. وفاخر فاخر فاخر، نحاولوا نزيدو شي نص ساعة نريكوبيريو نكملوا التحدي ديالنا حيت ضاعت لنا نص ساعة. نبداو commande الدراري، السيد راه كتسنى فينا لهيه لسه الخضر. اللي برينا ال commande الاولى، شوفوا دابا الثانية. الثانية كاينه في الفردوس. المطار ديالي، تحياتي لك. سير دور قال لك باش تكون جاتني غير commande وحده وخديت هذيك ال commande ليفريتها صافي وسالاو المشاكل. ولكن ملي كيجيوك جوج كيزاد الوقت ديال كتسنى، يعني كتولي في مشكل. ولكن شوف، كل خيره فيها خير. الفردوس، نورو مع هاد اللعيبة ديال الفردوس، خصنا ناخدو 175 درهم تقريبا في موبل شي 15 88. تعصبت يا اصدقائي، تعصبت، والله تعصبت. G15 قلنا ياك؟ G15 كتكون حدا ال pharmacien. G15، G14، هادي G شحال؟ كاين فيها لا G لا والو السايلين. هادي G13، هادي G13، وفين G15؟ وفي الجنب. شكون ولا نقول له حنا حدا ال pharmacien. المرا وصلنا، قالت لي العمارة هي هذيك الصرف. ما نقدرش نصور لكم الوقفة الأخيرة. غنليفريو الدراري ونرجع معاكم. المهم ليفرينا commande الدراري، غنديرو ليها اللعيبة باش تجينا commande اخرى. فهمتيني؟ شو دابا درنا ساعة الا ربع في 10 درهم هادي، راه كان نص ساعة مشات بالسيف بالسيف بالسيف، بلاش 11 درهم. على مشارف 10 دقائق الاخرى جاتنا commande وحده اخرى الاصدقاء. نوقفوا في الضوء الحمر هو الاول بعدا، شوفوها فين كاينه. كاينه في سكافاندري. غادي نديرو localisation. ما عرفتش هاد الدراري كثروا les restos بزاف، واخا تبقى تعيا تحفظ، ضروري تلاقى مع شي لعيبة جديدة في النهار. بحال دابا هادي خصني نرجع اللور، كاينه اللور هادي اوسي، خصني نضرب الدور يعني ماشي. السلام عليكم، بعد هي الاولى. اتبعت normalement خصني يدور من هنا كيما فهمتيني واحد الاطار. السلام عليكم، السلام عليكم. غنديرو ال demi-tour الاصدقاء ونرجعوا. خسارة بغينا ندوزو من هنا نوريكم الاجواء، نوصلوا الاشغال ديال هاد البلاصه، ولكن c'est pas grave، à la prochaine. هادي ندورو ياك ندورو. تحياتي لكم كاملين. صراحة هو تلقيت واحد الخبر شوية من العائلة، شوية بقيت مستريسي وزادني هذاك ال plan ديال الساعة وانا كنتسنى، donc تخربقت الاصدقاء. باش نكون معاكم صريح، هاد نص ساعة ولا ساعة الا ربع دازت عندي شوية مرون. دابا راه الحمد لله داكشي اللي سمعت، المهم الحمد لله فاخر فاخر. كل حاجة ملي كتمشي ولا كتبقى راه كيكون فيها خير وصافي. الله يسخر الامور والله يحد الباس، الله يحد الباس. يلا كتبان. هي هذه الاصدقاء، دخلوا. شكرا. واخا ما طلعتش ليا، تقدر دير لها؟ لا، درت لها après. لا، مازال طالع لي 9 دقائق. شنو؟ لا، هذيك باقا هذيك. راه هي اللي عندي انا. هو باقا هذيك. ياك؟ شحال مازال؟ بزاف. باقا معطلة باقا. شحال ديال الوقت؟ تشوف ساعة بحال هكا. مالك هي حسن دمياطي. إنه يوم الأعطاب يا جورج، خاصك تستمتع وتسعد، تكون غادي مزيان، تخلي l'énergie ديالك في العلالي، تحاول ما تحبطش وتستمتع. الاستمتاع ضروري. خليكم معنا الدراري نشوفوا هذا ال problème كي غيتحل، غيخرج مادام ما كان. اخيرا خدينا ال commande الاصدقاء. l'énergie ديالنا راه باقا، فهمتيني؟ l'énergie ديالنا راه باقا. ضرب لي على الكرسي في شعيب كي داير، ضرب لي على الكرسي كي داير. عزين الساسي مراد. la commande راه كاينه هنا في الدرب نيت حي السلام. نشوف كطلع ليا غير هنايا، هادي ما يمكنش. لا تنشوفوا هاد الحريرات زائد 46 السويد هادي ولا شنو. ليفرينا commande الاصدقاء، ديك اللي فيها داك الفيلم. عرفتي على l'Hongrie خرجت لي ونسيت ما درتش هذا، ما شعلتش الكاميرا. كندوي مع واحد الاصدقاء ديالي من اصدقاء بلد اخر، فهمتيني؟ حنا قلنا نشوفوا شحال نقدروا نصوروا في ساعة ديال المبيعات. التجربة ما كانتش مزيانه، حيت بعض المرات كيخرجوا بشي ظروف غير متوقعه وما تنبأش ليهم، كيعرقوا لك. التحدي ديالك وهادشي اللي طرا ليا دابا، ولكن مزيان، كيبقى معدل جيد. 30 درهم صورنا كل 20 درهم زائد 10 درهم اللي عطاتني ديك السيدة ما قلتهاش لكم في الفيديو. يعني راه مزيان، معدل مزيان. الا خدمتي 4 السوايع، 25 درهم في الساعه، راه مزيان، فهمتي؟ راه عندك تما واحد 100 درهم، يعني 4 السوايع 100 درهم راه معدل مزيان. حيد منه الخسائر وداك الشيء، غتبقى لك 75. donc الا خدمتي 8 السوايع راك مزيان، راه خدمة مزيان، راه تدخل واحد ال salaire مزيان. ها هو هادشي فهمتيني، كيخضع لواحد المسائل، مسائل جغرافيا والوقت والنهار اللي تخدم فيه. كما قلت لكم، بزاف ديال العوامل كيدخلوا في هاد النهار. ما بارطاجيش معكم l'expérience، واخا ما كانتش مزيانه، ولكن تكونوا خديتوا فكره. هادشي اللي كاين الاصدقاء، تحياتي لكم، تلقاو فيديو جميل اخر. نتمنى ما نطولش عليكم الغيبه.